أهلا وسهلا فيكم بحلقة جديدة من برنامج باحثات على مريم تي في. ضيفتنا اليوم دكتورة هيام عبود مطر بالجامعة اللبنانية الفرع الثاني. أهلا وسهلا فيكي. أهلا فيك. دكتورة هيام، أنت بتعلمي مات أبليكي أو الرياضيات التطبيقية. خبرينا شوي عن هالمجال وشو الفرق بينه وبين الرياضيات المات بيور أو الرياضيات العادية يعني. بالأول بحب أتشكرك على استضافتك لإلي ونسلط الضوء شوي على هاي الديفرنس بين المات ابليكي والمات بيور. نعم. ما فينا نعمل مات ابليكي بلا ما نكون عاملين مات بيور. دونك بدنا نقطع بالكورسوس تبعنا، ناخذ الالجاب، ناخذ اناليز يلي بنتعلمه بالمدرسة. يلي بنتعلمه بالمدرسة، واكيد في بليزيور هيك تيماتيك يعني صحيح. بدنا نفوت فيها. صحيح. الحلو بالماتيماتيك ابليكي انه بنجمع بين الرياضيات والسيانس الباقيين، يعني بنجمع بين المات والبيولوجي، مات مع الفيزيك، يعني قد ايه في انتراكسيون بين سي دومين ساينتيفيك. اوكي. ما بنشوفها على الصعيد الصفوف الصغار، بنشوفها نيفو بوسي، نيفو ماستر. نعم. بس التلميذ بياخذ الباجاج، الباجاج اللي لازم ياخذها كلها، المعلومات المطلوبه كانت تيوريك كلها، بده يكون ابضاي فيها، عنده النوسيون القويه فيها، وساعتها بيقرر بعدين كيف بده يكفي باي. يعني هو بعده مجال نظري يعني تيوريك بمعنى no. ولا في مهن اسمها بالماتيماتيك ابليكي، في مهنه معينه هيك؟ ما في مهنه معينه، هلا هي حسب وين بنوقف على اي مستوى. اذا وقفنا على مستوى الماستر مثل ما بنعرف انه بلبنان هذا السيكتور منه هالقد ديفلوبي، يعني التلميذ بيتخرج من عنا شو بيقدر يعمل؟ بيقدر يروح يعلم بالمدارس، دونك كل بيعلم مات بيور، بيعلم مات للمدارس مدارس. فوالا اذا بده يعلم بصفوف اعلى بده ياخذ شهاده غير الماتيماتيك اللي بياخذها عنا، كانت ليسانس اما كانت ماستر ام ا. صحيح. بس اذا بنكفي بالدكتوراه هون ساعتها سبيكتر تبعنا بيصير اوسع. وبلبنان ما عندنا اياها كثير الا بالابحاث، لانه ما عندنا الشركات اللي عندها السيكتور ريسيرش ديفلوبمون، الابحاث والتطور اللي عندها اياها، بينما بالبلدان الباقيه ولا بالعالم العربي في هيك شيء. كثير قليل يعني. شوي في طلب عليهم بس بتماتيك معينه، اغلبيتهم بيروحوا على الاقتصاد، بيروحوا على شوي الايكونومي، على الفينانس. بس على شيء فريمون ابليكي مثل ما قلنا عندك شركه كبيره بالبيولوجي بتستخدم هيدي الريسيرش ماتيماتيك، لا بعدنا بعد شوي طيب وبوضعك شو وصلك على هالمجال؟ كيف حتى ما اخذتي يعني ما كان اختصاصك مات عادي؟ عامله ليسانس وماتريز انا على السيستم القديم، الماتريز العاديه. نعم. ونقيت الاوبسيون يلي هي الابليكي لانه شفت حالي انه ماني قادره اكفي بالرياضيات النظريه البيور. نعم. ما شفت اليوتيليتي تبعها، وانا من النوع شوي هيك حشوره، بحب اجمع بعده تيماتيك. صراحه بلشت بالاول قلت خليني اروح على سيكتور جديد يلي هو الاكتواريا، يلي هو بيجمع الماتيماتيك بهذا الدومين، الاكتواريا يلي بيتعامل بالاسيورانس ورياسيورانس وفينانس اتسترا. عملت بيعمل مثل توقعات لعمر الاشخاص فوالا وللشركات الكبيره واتيود دو ريسك وهيك. نعم. بس ما حسيت حالي فيها لانه كنت بعدها جديده بلبنان. نعم. قلت خليني اروح هيك بدي اسافر لبرا، خليني اروح اعمل شيء اقدر احس حالي انه عم طبق الماتيماتيك، يعني نعم. قويه بالمات بس بدي شيء طبقها. صح. وهيك رحت عملت ان دي او ا بباريسيس بيري ماري كوري، وبالكورات اللي بناخذها بيفتحوا لك مجال انه بيصير في عندك شوي الفيزيون واسعه انه باي دومين، وحبيت اتخصص بشيء اسمه ماتيماتيك ابليكي، وعملت تيست بازي على الميكانيك دي فلويد، وهيك صارت. ميكانيك دي فلويد يعني صرنا بعالم الهندسه، بعالم الهندسه والفيزيك، بالسوائل، دراسه السوائل يلي هو الواحد بيفكر فيها بيستغرب انه ست عندها اهتمام بهالموضوع. هلا يعني عندك اهتمام هيك بالموتورات والفلويد والاشياء هي اكثر بالايكولمان، المي والهيك الليكيد وشويه غاز، وبنشوف التمبيراتور بس يقولوا لنا العواصف الميتيو بس نشوفها. نعم. يعني كان عندي اياها اشوفها انه كيف بشوف على التي في هالسيميلاسيون اللي عم تجي هيك شويه كيوريوزيتي، وان سي ديفلوبي اشتغل بهالدومين. صارت مجالك. وي هلا ليش اشتغلت ميكانيك دي فلويد؟ لانه هيك من بعد الابحاث شفت انه بازي على ايكواسيون ماتيماتيك يلي هي
انحطت بال 19 سيكل، وبعده لهلا عندي بروبليم من الاصل السبعه اللي بنسميهم لي بروبليم ميلينير، يلي بعد ما لهم حل توتال، وعندي بروبليم يلي اذا بنحلها بيطلع لنا 1 مليون دولار، يعني كل العالم بارتو دان لو موند بيهتموا فيهم. بقى هيك كانت كيوريوزيتي وفتت فيها. واكيد مش ندمانه ابدا، ماني ندمانه ابدا، لانه بتفتح لك مجال اكثر، وفريمون الابليكاسيون تبعها كثير كتار. ويعني الحلو انه يلي عم بيسمعونا ان شاء الله يكون عندهم حشريه كمان يتعرفوا اكثر على هالدومين ان شاء الله، لانه منه كثير معروف ويمكن له مستقبل، ما هيك فينا نقول؟ له مستقبل وله ابليكاسيون، وعلى طول بتطور ان كونتينيو تطور. كامراه بهالمجال حسيتي في تحديات اضافيه او عوائق هيك ازعجتك؟ يعني لانه يمكن نوعا ما يعد مجال ذكوري. هلا هي سابقا اذا بتطلع وبشوف الزملاء لإلي اللي كانوا بيقولوا لنا انه على ايامهم، يمكن انا كنت بعد ما خلقت، انه ما كان في، كان كثير قليل لي فام يلي بيعملوا مات. معروفه بمجتمعنا انه الهندسه والرياضيات والمحاماه واتسترا اكثر للشباب مش للبنات، او تعليم المات مقبول للستات فوالا، انه مش اكثر من هيك، مش اكثر من هيك، ما كان في هالوعي عليها. نعم. هلا اذا بنطلع بتلاميذنا بار اكزامبل بالجامعات بنتفاجئ بس نشوف انه هناك ايجاليتي، في توازن بين الشباب والصبايا يلي بيفوتوا بهذا السيكتور. هيك مثل فشة خلق، انه لا انفتح الدومين لعده عالم، وفي عندك لا بلوبار لي ماجور، خلينا نكون شوي ونقولها، الاغلبيه صبايا واللي بيتفوقوا يمكن أكتر. يمكن لانه التحدي بدهم يبرهنوا للمجتمع انه لا انا جو سوي كابابل، بيعطوا من قلبهم وعندهم هالماتوريتي وعندهم هاللوجيك، عن جد بيكونوا من المتفوقين. عظيم عظيم، هذا مساج كثير هيك في امل وتفاؤل. يفو توجور افوار ليسبار، يعني انه ما في شك. وي. هلا مجالك طبعا جزء كبير من مسؤولياتك الاكاديميه هو الابحاث. مزبوط. وفي اكيد ابحاث يمكن بتعني لك اكثر من غيرها. ايه اللي عملتيها. مزبوط. بتحبي نضوي عليها شوي؟ يلا ما في بنحكي. شو بتختاري لنا؟ انا كيف بلشت، بدي احكي شوي عن الميكانيك دي فلويد، على الايكولمان، وبدي احكي كمان على تيماتيك فتت فيها جديد كمان دون لا كونتينيتي كمان. لانه بس فتت بالريشيرش حطيت براسي انه في اكس معين بدي امشي فيه، وبلاحق التطور، شو في دي تكنيك جديد بفوت فيهم، جملانس ما عندي مشكل فيها. اكيد مع الوقت بصير في عندك النضوج، في عندك دي تكنيك كوتيومتريز اكثر من غيرها. صبي. ايه بس كمان برتكز اكثر شيء على بروبليم من الواقع. يعني انا واحد من البروبليم اللي هو سيباراسيون دو فاز وترانزيسيون دو فاز، الابليكاسيون تبعها هي تلوث المي. في هذا حديث الساعه هلا، حديث الساعه طبعاً. في ابليكاسيون ثانيه لها هي الاجلوميراسيون دي مول، كيف بيتجمعوا لي مول، يعني فتنا شوي بالايكولوجي. ابليكاسيون ثالثه لها هي كيف بنعمل البطاريات، لي باتري دو ليثيوم. يعني كمان سيت ان دومين عم بعمل انتراكسيون مع البيولوجي، مع البيوشيمي، مع شويه شيمي اتسيتيرا. دونك هي هلا شو اشتغلنا عليها؟ دومين كتير جديد، سيباراسيون دو فاز بالماتيماتيك. مش معقول نتخيل كيف نقدر نعمل البوليسيون دو لو من وراء المات. بس نحن بالنسبه لنا بنتصور انه بس تكون المي ملوثه عندك دي بكتيريا. هول البكتيريا بالنسبه لنا نحن بنعملهم بنعمل لهم سيمولاسيون بنشبههم بالنسبه لنا لبول. بول. نعم. بول دو غاز، وبنشوف كيف بتتطور هالبول تبعها. الابليكاسيون بنعملها اكيد طبيعيه، بدنا نبلش بالسيمولاسيون بالبروغراماسيون، بنعملها على قصص اكاديميك، بيرمون اكاديميك. يعني انا بالنسبه لي في عندي دو بول. نعم. مفرقين، لانه في عندي فلويد ماشي بيناتهم، كمان بعمل كوبلاج بين السيباراسيون دو فاز والميكانيك دي فلويد اللي عم بحكي عنها. بقى هيدي البول عم تتنقل بالميليو تبعي، بس تتنقل فيها تقرب على بول ثانيه. بقى لما تكون البكتيريا تبعك صغيره عم تكبر، مشان هيك بتشوف في عندك تلوث كالكو بار اكثر من غير مطرح. صحيح. لانه هول تنقلوا حسب الفيتاس تبعهم، تنقلوا وجمعوا بعضهم.
بنعملها بالاول على موديل سامبل، على كاريه، على كوب اتسترا. بعدين الابلكاسيون بتصير على دي جيومتري ريال. الهدف تبعنا هلا انا قدمت على تمويل وطلع لنا تمويل لانه الابحاث بدها تمويل طبعا، لانه اخذت هالاهميه لانه الابلكاسيون تبعها على تلوث المي. بدنا نجرب نلاقي الجيومتري نقدر ناخذها حسب بس تمويل بقدر مش لبناني مش هيك؟ لا في تمويل لبناني من السنتر دو ريشيرش بالجامعه اللبنانيه. بنقدم تمويل على سنتين. عظيم. من مركز البحوث CNRS كمان بيمول، وكان عندي بروجي سادر هو بين الدوله اللبنانيه والدوله الفرنسويه كمان. بقى بتقدم كلهم دعموكي بهذا كلهم دعموا فيها. هلا الابلكاسيون السويت تبعها بدي اجرب اخذ الجيومتري تبع البحر عنا شوي الكود تبعنا، ارسمها، اعمل بروجيكسيون الموديل تبعي على الدومين المضبوط الحقيقي. ونشوف بعدين كيف نقدر نطورها، بس نحن شغلنا بيخلص هون. بعدين بدها تصير مع السيكتور المختص فيها. اوكي، وشو نشر من هالابحاث يلي عم تذكريها؟ على الميكانيك دي فلويد في عندي جروسو مودو 8 ابحاث على التكنيك تبعي، تكنيك جديده. الهدف تبعها هي اقدر لاقي سوليوشن نيوميريك عدديه رقميه تقرب من السوليوشن الحقيقيه، من الجواب الحقيقي. بس بدي اشتغل هيك السيمولاسيون فيها اعمل اول ميثود ما تزبط، ثاني ميثود ما تزبط، يعني التحدي كثير كبير فيها. وانا عم ببعت كالكول على كالكولاتور، ما بعمله على الايد، كله على ماشين. طبعا. يعني في اوقات انطر جمعه واجي تاخذ الريزولتا، شوف الريزولتا كثير بعيد عن الحقيقه. يعني الميثود اللي طلعت عندي منا دقيقه. دونك حتى عدة الطرقات اللي بنعملها، الميثودات اللي بنعملها، نعم، بدي اقارن بيناتهم اي وحده بتقرب من الحقيقه اضبط، بتو دو كونفرجنس اضبط، تكون اسرع. يعني انا هدفي لاقي السوليوشن كمان انه اذا بلاقيها بنهار اضبط من انه الاقيها بجمعه، يعني هذا كله كمان وقت. دونك التكنيك اللي لقيتها هي بحلها على عده شبكات. بلش بشبكه شوي جروسيير، برجع بعمل لها رافينمون، بصير اشتغل على مياجات صغار. وطلع لي حسب ما رح فوت بكثير تكنيك ماتيماتيك، بس الميثود اللي لقيتها بتربحني 50% وقت دو ريزوليوشن بالنسبه. يعني انت بس عم تشتغل وعم تبيع البرودوي تبعك لشركه، الشركه بيهمها هيدا ريزولتا لانه عم بتطلع النتيجه بوقت اسرع، والوقت حقه مصاري. طب هيدا الابحاث اللي نشرت لقيت صدى هيك ايكو ايجابي، وفي ناس شركات او ممولين مهتمين فيها؟ اكيد. هلا انت كيف بتعملها؟ بتصير تعمل تراكينج للابحاث تبعك. يعني نحن بنطلع على الببليكيشن مين عم يقريهم، مين عم يعمل لهم ريفيرانس، مين بيستند على الميثود اللي انت طلعتها اللي هي ميثود جديده. بيصيروا يطوروا فيها. انا هذا الشغل كثير قديم من 2006، بس بديت اشتغل عليه. يعني هذا كان سوجي تبعي يعني الدكتوراه. بلش وقتها وطورتيه على وطورته، ضليتني فيه لل 2014. وبتفاجئ بشوف انه بالصين في اكيبه بتشتغل عليه، بامريكا في اكيبه بتشتغل عليه، وبيحطوا سيتاسيون انه شغل عبود كوليك. بالهند يعني في اكيبات كبار بيشتغلوا عليهم. تنبسط اكيد انه اخذوها وطوروها، وبرجع بقري لهم ابحاثهم من وراهم، بس كمان بستوحي يعني قصص تتطور. فيكم تستفيدوا من خبرات اكيد بعض. في مشروع تعاون مع اشخاص يعني باحثين من الصين او من الهند او من هالبلدان؟ الحلو انه ما فينا نشتغل لحالنا. يعني في مثل بيقول لنا انه بدك ايد وحده ما بتزقف. ايد وحده ما بتزقف، بدك تشتغل وتتقدم بسرعه، بدك تشتغل اون ايكيب. القوه تبعنا انه فريمون في عندنا دي كولابوراتور بفرنسا. بهالريسيرش كان في عندك؟ عندي ببيير اي ماري كوري بالفرنسويه، اللابوراتوار الفرنساوي، الجامعه الفرنسويه. بس كان في عندي كوليج صيني بقلبها عم يشتغل على التكنيك، بس انه الافيلياسيون فرنسويه لانه تبين حسب اي جامعه. في عندي كوليج كمان بالهند بشتغل عليه انا بهذا الموضوع ذاته. كمان بنحب نطور الريزو تبعنا. يعني بنكون عم نشتغل بتصير القصه دبوش اوري، بصير في هالايشانج، بتعمل ايكول دي تي، بتروح بتشارك بدي كونفرنس، بصير السيكتور تبعك يكبر. يمكن اذا ما بنتنقل كثير لانه ما في عندنا الفند الكافي. صحيح.
اي بس في عندنا سكايب، بنعمل فيديو كونفرنس، بنعمل سكايب، بيصير فيه وبوبليكاسيون ساينتيفيك دون دي ريفيو ساينتيفيك. طيب بعالم الابحاث خاصه نعم. عند المراه لنقول، نعم. والتعاون على صعيد عالمي، قديش دور الانا هيك الانا بيغطي مرات على هدف البحث؟ يعني في ناس مثلا بحسوا انه هن لازم يكونوا البارزين بالبحث او افكارهم بتتعارض مع افكار حدا بالاكيب، بتحسي في انا كبيره بهالدومين هيدا؟ انا بحكي عن الاكسبيرينس بيرسونيل تبعي. ما عندنا اياها لان بس كنا عم نشتغل بالاكيب كل واحد بده يحط من حاله، يعني انا البوان فار تبعي بيكون بتكنيك معينه، الكوليج الثاني تبعي بتكنيك ثاني. دونك نحن بالمات يمكن شوي هيك دومين غريب بعيد شوي عن العالم، ما عندنا اياها بنحط من قلبنا لانه ابحاثنا بتاخذ وقت والببليكاسيون تبعنا بتاخذ وقت. يعني قديش تقريبا؟ يعني انا جو بو فوق السنه؟ اكيد فوق السنه، حسب الجورنال، اذا جورنال عنده ريبيوتاسيون كثير قويه اوقات بتروح معنا لسنتين. يعني ببعت بال 2017 بينشر بال 2019، هيدا ابري الي روتور. وطبعا ما لك حق لتقدمي على جورنال واحد. ايه بس هلا كمان يجيك الجواب. اكيد اذا انت قدمته على جورنال ما فيك تقدم الريزولتا ذاته، بس فيك تقدم التكنيك ذاتها على ريزولتا ثاني، بس كمان هيدا بتاخذ وقت. كله بياخذ تعمل الريشيرش، تعمل الايتود بيبليوغرافيك تبعها، تطلع لي ريزولتا تيوريك وتعمل لهم سيمولاسيون نيوميريك تا يتطابقوا مع التيوري مع الوجهات النظريه، كله بده وقت. ترجع تعمل تكتب الارتيكل تبعك بطريقه حسب الجورنال وتبعتها. كل جورنال عنده شروطه. عنده شروطه. طيب بتحسي بمجالك كمان في سياسه عالميه معينه لهالنوع من الابحاث، ولا ما يعني بدك تكوني ضمن هاي السياسه ماشي، ما فيك تغردي برات السرب؟ عندك هالاشكاليه؟ انا بحسها تابعه اكثر للجورنالات، يعني كل جورنال مختص بدومين معين، يعني انا ما في عندك جورنال جران بيبليك بس بالماتيماتيك الا اذا كنت عم تعمل ريفيو، يعني حدا عنده تنحسب 40 50 سنه خبره. نعم. وكل عمره عم يشتغل على موضوع معين، بيطلع لك ريفيو ب 50 60 صفحه، بيعمل لك الهيستوريك وين كنا وين صرنا بهيدا الدومين. بس اغلبيه الجورنالات اللي بنشتغل فيهم بيكونوا مختصين. يعني كمان الشطاره تبعت ارتيكلك على جورنال تكون اكيد انه رح يقبلوه، مش تبعته على جورنال غلط لانك عم بتضيع وقت وبروسيدور بدها تاخذ وقتها. طبعا طبعا. ايه. طيب وهيدا كبحث عن الفلويد والبكتيريا وهيك، في ابحاث شوي مختلفه عن هالعالم التام او التيماتيك يلي اخترتيها، ولا ضمن نفس التيماتيك؟ ضمن التيماتيك ذاتها، لانه قررت ابقى على التيماتيك ذاتها، بس بتخصصي كثير ان بروفوندور، بتفوتي كثير بعمق وبغير الميثودات. يعني اول ميثود يلي انا كنت وحده من يلي اسستها هي الشبكات. صارت باسمك؟ فينا نقول صارت باسمي. هذا فخر كبير. اكيد بشتغل على عده شبكات. بالاول انا طورتها على شبكتين، انه بحل على شبكه عريضه وبرجع بعمل رفين ما بشتغل على شبكه بلوفين. تطور بتصير اخلق شبكه ثالثه، يعني بعد ارجع اعمل رفين ما اكثر. هيدي طريقة ثانية اللي هلا جديدة اكتشفتها واشتغلت عليها، هي انه انا شو بدي؟ انا بدي السرعة، عم نبش لاقي السرعة بالنسبة لإلي. جو بارل دو كومبوزانت، بس احكي كومبوزانت، في عندي كومبوزانت عندها تأثير قوي وعندي كومبوزانت عندها تأثير خفيف. بقى بالنسبة لإلي بدي افصل يلي عنده تأثير قوي وبتابع له المجرى تبعه، بالنسبة لإلي بعتبر الثاني، هيدي بسميها سيباراسيون دي سيشيل. اوكي. دونك هيدي تكنيك جديده كمان شغله عليها، ميكانيك دي فلويد كوبلي مع الالين كان إليار. اوكي. تكنيك كمان ثالثه هي بسميها ديكومبوزيسيون دو دومين. انا اذا عم حل على دومين معين واخذ معي وقت بالكالكولاتور، بقرر ساعتها اقسم الدومين تبعي ان دو دومين. اوكي. وببعت على دو بروسيسور ديفيرون، اول وحده بتطلع لي نتيجه، ثاني وحده بتطلع لي نتيجه، الوقت اسرع، كالكول باراليل. يعني ظاهر عنصر الوقت كثير مهم، كثير مهم. طيب هلا الجيل اللي انت عم بتعلميه واكيد عم تشرفي على اطروحاتهم، نعم، في هيك افكار بتحسي الجراند بيبليك لازم يعرفها؟ يعني عم بتكون في افكار، لانه الطلاب منهم هينين بيطلعوا مرات بافكار ابحاث كثير مهمه كثير قيمه لتطوير المجال. فهلا انت عم تشرفي على شيء خارج ينحكى عنه؟ انا كان عندي اخر شيء تلميذه عملت سوتوناس الدكتوراه تبعها بنوفمبر، خلصت.
جوستومون اشتغلت على هيدي، كمان على سيباراسيون دو فاز، بس على ايكواسيون ثانيه، على ايكواسيون ثانيه بس بالدومين ذاته. لانه شفنا انه قلنا من 2011 يعني قلنا 8 سنين هيدا الدومين كثير اخذ امبلور على المستوى العالمي. ما في اكيب ببلد الا ما عم تشتغل على هيدا الدومين، لانه الابلكاسيون تبعه كثير كبيره. انا نقيت هيدي الابلكاسيون، هلا بدي اشتغل على الابلكاسيون الثانيه اللي هي تابعه للبيولوجي. يعني اذا طلابك اكثر من طالب اختار نعم. هالمجال، يعني اختار الايكواسيون اللي بلشتي فيهم، لإلك قد ايه شو للمجال ولإلك شخصيا قد ايه بفيد انه يكملوا بنفس الاتجاه؟ هلا ما على الوقت اللي عندنا اياه، كنت عم تحكيني حضرتك على الكونترانت اللي عندنا اياها، وحده من الكونترانت هي انه نحن البوست تبعنا انسينيون شيرشار، يعني بدنا نعلم، كمان في وقت كثير بيروح للتعليم يلي هو للتعليم، وعندنا وقت للريشيرش. نعم. وبدك تجرب تلاقي الكومبرومي بين الاثنين. بس اخذ انا تلاميذ يشتغلوا على هي التيماتيك، ما بعطيهم على ذات الشغل. كل واحد على دومين ثاني، لانه الافكار فكره بتصير تجر فكره. بس الافكار يجروا، ما بدنا انه الوقت يسبقنا. ابتكرنا فكره على سوجي معين، بحط تلميذ ثاني على هي الفكره بس بابليكاسيون ثاني، بيكون اسمي عم بربح وقت. حلو. عرفت؟ وفي عندنا الكوبي رايت كمان، بس طبيعي. بس ابعت انا احمي حقي بالفكره بالابتكار يلي عملناها. الوقت ما بيرحم، يعني بدك تشتغل بعكس الساعه. بس يكون في عندي عده تلاميذ عم يشتغلوا على هذا الموضوع، كل واحد بابليكاسيون بتقدم بسرعه بلا ما اكون. طيب وفي منافسه ممكن على نفس الفكره عالميه؟ أكيد. يعني ممكن في اكيبات عم تشتغل بغير بلدان بيكونوا بيشتغلوا على ذات الفكره. هلا كيف بنحافظ على هي الحق فينا؟ بنبعث بوبليكاسيون بري بوبليكاسيون بننشرها انه خلص هيدا الاكيب اشتغلت على هيدا الموضوع. ساعتها يعني بيغيروا، حجزتوها باسمكم؟ حجزناها باسمنا. عظيم. طيب كنت حبيت اسالك كمان عن شو طبيعه الابحاث تبعيتكم، بدها مختبرات ولا بدها كمبيوتر، ولا شو المعدات اللي بتحتاجوا لها بمجالكم؟ ولا نحن اكيد القلم والورقه ما في مهرب منهم، لانه عندك التيوري بدك تكتب. نعم. في عندنا ديزيكواسيون كثير كبار نوصل عليهم، وساعتها بدنا نعمل لهم فاليداسيون بريزوليوشن نيميريك. دونك نعم. نحن اكيد بالنسبه لنا الكالكولاتور، الاورديناتور. فاذا لحد هلا الكمبيوتر والورقه والقلم. فوالا. يعني انا بقدر اعمل صور شريان القلب، بقدر صوره، اعمله سيمولاسيون ان 3 ديمونسيون. نعم. بقدر اشوفه بالحقيقه كيف، وبالسيمولاسيون نيميريك كيف، بقدر اشوف التدفق الدم فيه كيف، بقدر اشوف بالسيمولاسيون نفس الشيء. طيب وليش بتحتاجوا التمويل كبير؟ يعني وين بتروح الكلفه؟ التمويل تبعنا ما كثير بنعوز تمويل الا هيدا الكالكولاتور. لحقنا وجبنا هي الكالكولاتور. هو عباره عن كمبيوتر، ما هي كمبيوتر، بس بدك اياه عنده متطور شوي، يعني كلفيته اغلى، وبدك دائما تجدديه، بدك تضلك تجدده. صح. ان فات طلع لنا الكالكولاتور جبناه من تمويل معين، بنبطل نطلب التمويل لهيدا. نعم. بار كونتر التمويل يلي بنطلبه للتلميذ تيروح يعمل واحد دكتوراه، بده تمويل، بده منحه، يروح على جامعه ثانيه، تيروح على جامعه ثانيه، تيسافر كلفيته، التلميذ ما بيقدر. دونك ولا لابوراتوار برا بيقبل تلميذ بلا ما يكون عنده منحه. اكيد. دونك تمويل، شقفه من التمويل كمان بتروح للطالب يلي بده يروح يكفي دكتوراه، مشان هيك نطلب تمويل. يعني هلا صار في عندكم لابوراتوار، فينا نقول في لابوراتوار بالجامعه اللبنانيه الفرع الثاني لمجالكم؟ لابوراتوار ماتيماتيك اوفيسيال ما عندنا، نحن ايكيب دو ريشيرش. نعم. نحن ايكيب دو ريشيرش، لانه اللابوراتوار بيكون تابع لبلاتفورم. لبلاتفورم بالجامعه اللبنانيه في عندك 3 بلاتفورم. نعم. بلاتفورم بالحدث بالفرع الاول، بلاتفورم بالفرع الثاني بالفنار، بلاتفورم بطرابلس. بهول البلاتفورم بيكون في عندك لي زيكيب دو ريشيرش، لي لابوراتوار. في عندنا لابوراتوار دو ماتيماتيك بالبلاتفورم اللي تابع للفنار. اوكي. فوالا. بس انه اللابوراتوار دو ماتيماتيك مش يعني ماتيماتيك ابليكي، كمان في عندي دي كوليج لإلي بالماتيماتيك بيور، بالالجبر، بالجيومتري، بالاناليز فوندامونتال، هن دي مامبر من هيدا اللابوراتوار، كمان بيعملوا ابحاث. اوكي، عظيم كثير. انا بشكرك على كل هالمعلومات القيمه دكتوره هيام عبود مطر، وبتمنى لك كل التوفيق بالريسيرش تبعك. ميرسي. وانتهت حلقتنا لليوم، موعدنا معكم الاسبوع الجاي بحلقه جديده وباحثه جديده.